هزول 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 من وين؟ الزول مرحبا سكادي انا كثورة تنقول غير خيار ساقية تفغت سكوخة فغت الكوزينة. طيبت الفطور بكري، نضت بكري طيبت الفطور وجيت هنايا باش نحي الجلبانة. هايلك البصل تاعي، بطاطا، كولا الفلاحة. سلطانة مرحبا، يساعدك. عندك البصل، عندي حتى اسمو الجلبانة يا سلطانة. شوفي عندي البطاطا، البصل عندي ماشي حاشية نشتاقي، مازال تحت. تصف اللي هاكي تضحكي. سمحي لي برك على العربية تاعي خاطرش راهي مكرفزة. سعدك بيها اختي. واش حوالي اليوم؟ راني زاهية خاطرش خرجت من الكوزينة. جيت البلاصة اللي نحبها بالبزاف. جيت والله جيت شوية retard، لو كان بقيت ما نحيهاش donc تقار تولي كيفاش يقولوا. ايه bien puisque راكي تفهمي لي très bien. معليش malgré راهي شوية نحوس على الكلمات بصح ça va ça va. donc اليوم جبتكم تسمعوا شوية الدجاج، تسمعوا شوية ريحه البلاد. اي والله خطا حتى البلاصة اللي كنت فيها تشبه المدينة. donc كي نجي هنايا نتنفس، ترجع لي الروح. هاي ديك البسبلات تاع كولا ارواحي تدي ماشي غير شوية. اليوم اللي يبدلك البصل كي اللي يبدلك الزمان البنان ولا الكيوي، الزمان ولا سمو البصل ولا حاجة كبيرة. دركا شوف هذا كامل بصل، ماشي واحد يخزق مع راجلي. donc تعاوننا فيه، هو غير شوية وانا شوية. mais dommage ما كاش الشتا ولا شي كفور. هاي لك البطاطا تاعي، نجي نعاونك ارواحي يا سيامه ارواح. surtout مع هذيك البطاطا نبدلك القباشه. القباشه لا القباش نفكر تقباش تكمسي طرف كولا سي طرف. راهي يأذن. لا اله الا الله محمد رسول الله. قباشة انتم تاني تقولوها، جداتي تقول قباشة. كنا نقارص قبيلي، حبيت حتى يخلص الأذان donc دقيقة برك ونجاوبك. لا إله إلا الله محمد. هايلك هذيك باشا باش نبدا. لازم نجمعو الطراب للبطاطا باش هكذا تكون الغلة مليحة. حفلة لازم نجمعو لها الطراب. لا هذه البلاصة نحبها بزاف، نحب نجي لهنا calme. هاي لك داري المستقبلية إن شاء الله كي نولي عجوزة. هاي لك نكملوها بالصحة ولهنا إن شاء الله. درك نكمل شوية الجلبانة باغي نبدا مع البطاطا. غرست تاني البطاطا، oui غرست البطاطا، غرست السلطة، شياضة شلاطة voilà. غرست السلق والفول، حتى الفول عندي شوية بصح هذا العام ما كاش الماء، donc ما كاش الغلة بزاف كيما العام اللي فات. الفول ماشي مليح، ما خرجش مليح كيما العام اللي فات، ما كاش الغلة كيما يقولوا. ولا voilà l'année passée الصح اسكو ساكية تجربة ça va ça va ça va. وياش ان شاء الله ان شاء الله سلطانة كي اليوم ان شاء الله الا كتب كلشي بالمكتوب. donc البلاصة هذه عزيزه عليا، نحبها بزاف، ما نحبش الهرج، نحب وين كاين ال calme. شوف كاين تاني هنايا على ما نحيديهمش في برودة. ايه خاطرش مشى مدينة حتى اليوم حب يجيبني هنايا، خاطرش بعيدة البلاصة هذه بعيدة على وين نسكن، donc ما نجيش كل يوم، نجيها كل يوم وقت الزيتون برك، خاطرش الزيتون لازم à jour يق كل يوم تجي باش نبصح كي نغرسو حاجة حتى نحوها. اليوم سخانه بزاف، صح كاين سخانه. اقسم بالله كي نجي هنايا ما نحبسش من الشغل، ما نحبسش، نحب نجي هنا وما نعياش، نخدم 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 والله ما نعيا. mais ما هي كيفاش يقولوا، كي نقعد في الدار نعيا تمتم. بصح البنه ماشي كيف كيف، البنه كي تنحيه من الجردة تاعك ولا عنده واحد البنه، خاطر طاب بالعقل، ما طابش بلي ما نديرولوش وما نديرولو والو، ما نديرولوش les produits chimiques. donc صح ما فيهمش les produits chimiques. صح يطولوا باش يطيبوا، يطولوا باش يمدوا لك الغلة، mais بصح كي تنحيها تشوفي grande différence، تسوي بلي كي مخلف. ما تسبب الجواز تجيبات فنين، ما سبب إيفاوان فنين يثوس نتاع نوضة حوايج نظن. وتشتري الحاجة الصحان كنقارن تقول ضرا تهلك au contraire. هذه كامل تستنى في كولا، ها هي كولا هنا، خيال كولا. راهي ولات تهدى قبيل. تروح انا هي الخياطة، يروح لي الخيط، نحكم لي فرا بعد يروح لي الفرا. سمحيلي، قولي لي الا الصورة واضحة راهي مشوشة. OK ان شاء الله ما ننساش برك. مسامحة اختي، والله تستوخ ننسى، خاطرش موالفه نهضر بالقبيليه، donc العربية ما نهضرهاش، c'est pour ça ننسى des fois، نهضر بعد نلقى روحي نكمل بالقبيليه. حياة حياة راهي في السطح، راهي تتفرج على كرة تنحي في الجلبانة. هيا والجلبانة، هيا ويا 3 ب10,000، 3 كيلو ب10,000. هيا والجلبان من حق الكولا، هيا من بستاني كولا. يا أصحابي السطح انزلوا انزلوا ولا نبدا ننقش البطاطا تاعي. شوف ماشي خير تتعبي نهار وبعد تفرحي كي تنحي الخير. منين نبداك يا بطاطا؟ صحاب السطح انا اذا تحبونا هبطوا، اذا ما تحبوناش تهلاو في السطح. معليش خليهم يتفرجوا. علاه ما تعمريش في سله ولا sachet؟ عكز غاد روحها خطارش ما نويتش نلقاها واجدة. donc كي جيت برك بالقباشه هذيك شفتيه، قلت نخدم البطاطا، وكي لقيت اسمه الجلبانه واجدة donc راني نحي فيها من بعد نعمرها في ال sachet. على القصة شوفي عقبتك كيما سلسلة. شوفي تعرفي هذه النبتة هذه مليحة بزاف لل estomac، اسمها بالعربية والله ما نعرفها، اسمها مزوقيف. هذه حنايا كي كي تجرح واحد في هنايا في الحقل ولا والدار بعيدة ما كاش الدواء، تعصريها هكذا بيديك هكذا، تعصريها هكذا مليح حتى يخرج الماء تاعها، وبعد ديريها في الجرح تمتم تمتم ماشي تبراي mais تمتم كيفاش يقولوا يتdésinfecter شوية. هزو الكولا هزو لي يونس مرحبا غير كمي دازت كاع الخيا. هاد الكولا تكساجي البنت تاع تجيبات نحصا كولا ولا بودا قفاش، جبت القفاشه باش نخدم البطاطا. هايلك هربت من الكوزينة اليوم. اسميس حلافه ما نعرفهاش، يمكن يقارص حلوف حلوف. donc الصح تجي هكذا خاطر حنايا عيف حلوف، donc puisque قلتي حلافه يتشابهوا بالك. حنايا نسموها مزوقيف، مليحة بزاف للجرح. هزو يونس حشيشه حلافه voilà بالك. donc بدات تمد الازهار فات وقتها خاطرش هاي ذا جوجوك. نموت على الازهار هذوما، نموت عليهم. قريب الكرموس نجي هنايا ونحيو الكرموس. هاي ديك البلاصة اللي نحي فيها الكرموس. شنو تاني؟ هاي لك النحلة اللي هضرنا عليها البارح. اش كيف les petits pois فو دي غارزن سوا طاس pour toi تسد الشغل franchement. صحيت يا ناس يونس يا امديني صحيت طاس parce que les encouragements يعني تكني ال courage toujours les commentaires نما مقريس سالنا صفاحن voilà تكني ال courage وكني غداوي غا جديد. نحب البخسيس صح، وانا عندنا mais ماشي بزاف البخسيس. voilà راه يقول لي نقشيه. يانيس tu mérites كولا les encouragements. صحيت تص يانيس يونس، merci beaucoup. donc حبيباتي انا نخليكم خاطرش لازم نخدم هذه بيد وحده ما نقدرش، هي قيا خما كواكيا الحي يروح. donc ان شاء الله هاك تخمع la vidéo ما تسويم في la chaîne ان شاء الله. صحة فطوركم، صحتي ميد دام في يدي. merci beaucoup، خليتكم في امان الله، bye bye. ليندا سمحيلي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. donc قلت نروح parce que عندي بزاف هذه لازم نخدمها بهذه. donc استناوني في فيديو ان شاء الله وتشوفوا. شجعوا كولا، دعموا كولا، ان شاء الله نوصل وين نبغي ان شاء الله. نجيكم ندير هنا. bye bye.